عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبناء الكرام، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم جميعا، نتمنى تكونوا في أحسن حال أحسن الأحوال. معكم ياسين صفحة ستور بلانيت ريسيبتور. مدة هادي ما درنا شي فيديو ولا شي حاجة. المهم هاد الفيديو هذا غادي يكون خاص فقط بالأجهزة الأندرويد المتوفرة عندنا إن شاء الله. غادي يكون فيديو عام على الأجهزة المتوفرة، وإن شاء الله في قادم الأيام غنديرو كل جهاز من هادو اللي كتشوفونا غادي يكون عنده فيديو خاص به. وكيف ما تتعرفوا بلانيت ريسيبتور فهي متخصصة في بيع أجهزة الاستقبال، les TV box، تجديد الاشتراكات، بيع وتركيب الكاميرات المراقبة، توصيل لجميع المدن المغربية بأحسن ثمن إن شاء الله. تحياتي لكم. بالنسبة نبداو الأجهزة المتوفرة، فعندنا هنايا حاليا ايفو بوكس، ها هو غني على التعريف، جهاز جيد من كوبرا، اخر اجهزه اللي كاينه عندهم. هذا من هاد الناحيه هادي. كاين كذلك كوبرا فولكانو، حتى هي متوفره. هادي وهادي راه بحال بحال، فرق في بعض الاشتراكات وفي بعض الامور التقنيه البسيطه. كتجي على هاد الشكل هادي. بالنسبه للسينيك حتى هي متوفره، اس كا 301 النسخه الاخيره من السينيك. هاد النسخ الجديده ديال السينيك فهي مختلفه في القضيه ديال l'application اللي كتجي في الجهاز، ماشي بحال les applications اللي كانوا كيجيو في الاجهزه قبل، بحال 300، 300 plus و 400، 500، ماشي بحال بحال. هذه مختلفه في l'application IP ديالها. كاين بطبيعه الحال التايجر الغني على التعريف، الكا 55 برو، النسخه الاخيره من الاجهزه ديال التايجر، فهي حتى هي متوفره. جهاز عامر ب les applications تبارك الله، جوده مزيانه. عندنا نسخه جديده من التايجر ماتادور، هذا فيه récepteur وفيه TV box، كتجي معاه واحد الهديه هنايا. ان شاء الله حتى هو غنديروا ليه فيديو خاص عليهم كيف ما وعدناكم. بالنسبه ليه كجهاز فهو جهاز جيد حتى هو مزيان. بالنسبه للوافد الجديد على السوق المغربي هما الاني بوكس، هذا كيجي فيه جوج نسخ، 2/16. كاينه النسخه اللي كتجي ب4/32. صراحه box ناضيه زوينه، فيها معالج املوجيك ممتاز، كيجي فيه واحد l'avantage اخر الا وهو ديال جوج ديال les télécommandes كيجيو معاه. ان شاء الله حتى هادو غنديرو ليهم فيديو خاص ان شاء الله. وبالنسبه للاوفيسيال فحنا عندنا كابي وان الغني على التعريف، كما تشوفوا المارد TV box officiel، اندرويد TV officiel. بالنسبه لهادو فهما des TV box فيهم اندرويد normal ماشي officiel. بالنسبه لهذا فهو officiel، هذا كيجي بدون اشتراك، هادو كيجيو كاملين فيهم اشتراكات من عند الشركه. ان شاء الله في قادم الايام غنديروا لكم فيديو تفصيلي على كاع الاجهزه اللي كتشوفوا، غنديروا لكم فيديو تفصيلي على كل جهاز من هاد الاجهزه اللي كتشوفوا هنا ان شاء الله. وبالنسبه اللي بغى يطلب شي حاجه ما عليه غيتواصل معنا في الرقم الخاص ديالنا، اللي هو 0635 48 87 76، غنخليها لكم في الوصف. اولا اللي بغى يدخل الموقع ديالنا storeplanetreceeptor.com ويدير الطلب ديال الجهاز ديالكم. حاليا هاد الاجهزه ان شاء الله مازال ما دخلوش في ال store، عاد غندخلوهم ان شاء الله لان الوقت ما ساعفناش. ان شاء الله غندخلوهم لل store ان شاء الله يكون خير. واللي بغى شي حاجه كاين التوصيل لجميع المدن المغربيه فيما كنتي، يوصلك الجهاز ديالك فقط 35 درهم. يوصلك الجهاز ديالك فيما كنتي في المغرب كامل، معدل ناضي كيف ما بغيتيه. بغيتي جهاز في l'applications ديالو ولا بغيتي شي حاجة نضيفوها لك في الجهاز كنضيفوها، عاد كنصردوها لك، وان شاء الله ما يكون على الخير. ومرحبا بكم جميعا، تحياتي لكم.